طيب يا جماعة، اليوم عندنا رحلة إلى أحد أجمل الأماكن في باكستان، اللي هي بحيرة اسمها سيف الملوك في منطقة ناران. هالبحيرة مميزة بلونها التركوازي وإطلالتها الساحرة. أيضا في قصة حصلت بهالمكان يتداولونها أجيال سكان المنطقة هذه، وهالقصة هي سبب تسمية البحيرة باسم سيف الملوك. القصة حدثت مع أحد الأمراء المسمى بسيف الملوك، وحورية اسمها بديعة الجمال، وأحد ملوك الجن المسمى بدوي سفيد. والشلال اللي نازل من البحيرة قبل هالأحداث ما كان موجود هنا، كما أن هناك جبل اسمه ملكة بربد لم يستطع أحد من البشر الوصول إلى قمته، وكل من حاول ذلك لم يعد منه حيا، ويقال أن الجن هم من يحكمونه. طبعا منطقة ناران تقع على جبال الهيمالايا في شمال باكستان، وهي منطقة باردة جدا لدرجة أن فيها ثلوج على مدى العام. لكن قبلها لازم نمر على مدينة ابتاباد، وهي مدينة عسكرية. هالمدينة يجونها المبتعثين من أغلب دول العالم للتدريب العسكري في باكستان، وكلنا نعرف أن الجيش الباكستاني هو أقوى جيش إسلامي. طبعا انا حاليا في مدينة ابتاباد، وما شاء الله تبارك الله على الاجواء. طبعا الحين الساعة 2 تقريبا الظهر كذا، الاجواء زي ما انتم شايفين غيوم. يقولون في الشتاء هالجبال كلها يكون عليها ثلوج. طبعا هنا معنا خوينا عبد السلام، وهو من سكان المنطقة هذه من مدينة ابتاباد، وبيعرفنا عن منطقته اكثر. طبعا كورة منطقة عسكرية، اوكي. ثم ان ياتون شو اسمه من برا من خارج باكستان، يجون هنا فشو اسمه يتدربون من المملكة العربية السعودية، يجي يتدرب هنا. مشهورة بالعيادات وفيها شو اسمه كافة العلاجات هنا، ومن بشاور ومن كشمير يجون يتعالجون عندنا. هنا كافة العيادات موجودة في ابتاباد، وله مكان مخصص يسمونه منديا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. عندي مشاركة نشودة. يا الله اسمعني. طبعا منطقة ناران تبعد عن مدينة ابتاباد حوالي 160 كيلومتر، والطريق كله بين الجبال الخضراء ومطل على الأنهار والشلالات. هالأنهار والشلالات الباردة مصدرها ذوبان الثلوج من الجبال، لكن الطريق وعر جدا وكله عبارة عن عقبات، وهذا هو السبب في زيادة مدة الرحلة. والطريق لبحيرة سيف الملوك يعتبر كتسلق للجبل بسيارة، وفيه نوع من المغامرة. طبعا هذاك هو الطريق اللي يودي لبحيرة سيف الملوك، لكن السيارات الصغيرة والسيارات العادية ما تقدر تروح هناك، لذلك أخذنا هالجيب وبنروح فيه. طبعا احنا حاليا متوجهين لبحيرة سيف الملوك، والخط معدوم مرة، راكبين والله مرة حتى الكاميرا ما يمدينا نثبتها. عانوا الثلوج ما شاء الله تبارك الله في عز الصيف. يا شباب شوفوا الثلوج ما شاء الله تبارك الله. والله ما باقي الا شوي ويطيح. طيب يا شباب زي ما انتم شايفين الحمد لله واخيرا وصلنا لبحيرة سيف الملوك. تقريبا الخط 6 ساعات من مدينة ابتاباد لين توصل هنا مع زحمة الخط يعني. وزي ما انتم شايفين ما شاء الله طبعا ثلوج على الجبال وثلوج على جنب البحيرة كمان، والمويه باردة مرة يعني تذوب الثلوج على طول تنزل في البحيرة هذه. عندنا في عز الصيف ومع ذلك شوف الثلوج وهذه في كل مكان. والخطة ان شاء الله اننا بنخيم هنا يعني بنقضي الليلة هنا، جايبين عدتنا وجايبين العزبة وكل شيء. طبعا المميز في بحيرة سيف الملوك إن لها إطلالة من أجمل الإطلالات الطبيعية بالعالم، كما أن فيها ثلوج على مدى العام، وفي الشتاء هالبحيرة تكون متجمدة.
نكمل المقطع، لا تنسون تشتركون في القناة وتفعلون زر الجرس أهم شيء. طبعا على الجبال فوق هذيك كلها ثلوج، وهنا حنا مخيمين على هذه الإطلالة. والله إطلالة ولا أحلى صراحة. أقول سنانا يا شيخ عبد السلام. ايش تبغى سنانا في الموضوع. عليك اخوك شوي ولا طبعا ظلمت الدنيا خلاص، ما عاد فيه ولا بلمه في البحيره، ما في الا حين نمتك. والله من قوه البرد سوينا الشاي جوه الخيمه عشان ندفى شوي. لك سنقا شي برا غلي كنا وش بيقولوا يا الاجواء كذا فجاه قلبت برد وظلمت الدنيا، وما توقعنا ان يكون هالبرد صراحه. نحن في عز الصيف، في عز الصيف تحس كذا الدخان يطلق من فمك من قوه البرد كذا. هذه ابرد منطقه، يعني ابرد مكان سياحي باكستان ما يكون اما ابرد مكان سياحي. هاي تعال شوف بنفسك. طيب هاي يبقى سياحي يا رجال طقطق انت. لا ايش رايك بس بالاجواء؟ بس عطنا رايك. ما اقدر اتكلم عنها اللي موجود. كلام صح؟ قاعد تسلك انت. لا والله ما اسلك يا رجال، والله ما اسلك. اجل جيبوا مع اليوتيوبر حقه خلهم يشوفوا بنفسهم. وفي قصة تاريخية كمان لهالمكان، القصة عن بحيرة سيف الملوك هذه. طبعا هالقصة عبارة عن أسطورة. قبل الميلاد ب800 عام، عندما رأى الأمير سيف الملوك رؤيا عن حورية حسناء تعيش قرب بحيرة، ولم يجد لتلك الرؤيا أي تفسير إلا عند أحد كبار الكهنة الذي أخبره بأن حياته ستتغير إذا التقى بهذه الحورية التي تسمى بديعة الجمال، ودله على أن يذهب إلى البحيرة التي لم يكن فيها أي إنسان قط في ذلك الحين، وأن يلبس قبعة حمراء سليمانية لكي يستطيع الرؤية والتواصل مع تلك الحورية. وقطع الأمير مسافة عدة أشهر حتى يصل، وعندما وصل إلى البحيرة بدأ بتنفيذ ما أخبره به الكاهن. وبعد انتظاره لعدة سنوات، في أحد الليالي الباردة بينما هو يراقب البحيرة، ظهرت أمامه الحورية الحسناء التي رآها في منامه، وأخبرها بحبه وانتظاره الطويل لها، فأعجبت بذلك وأحبته، وأراد الأمير أن يأخذها معه، لكن ذلك أثار غضب ملك الجن دوي سفيد الذي يحكم جبل ملكة بربد القريب من البحيرة، فرفض أن تذهب الحورية مع بشري. فعلمت الحورية بذلك وأخبرت الأمير بأن ملك الجن يريد قتلنا. وأثناء هروبهم نزولا من البحيرة، ضرب ملك الجن طرف البحيرة لكي ينجرف الماء ويغرقهم، لكنهم اختبأوا في غار ونجوا من الطوفان، وذلك هو سبب جريان ماء البحيرة إلى الأسفل حتى الآن. وابتدينا في اليوم الثاني ونقول يلا صباح خير. والله البارحة جانا برد ما هو طبيعي صراحة، وبغينا ناكل هواء، لكن الحمد لله أننا جايبين الجاكيتات وبطانيات وشغلنا. بس في أحلى من كذا إنك تصحى الصباح على جو زي كذا ومنظر زي كذا يعني. تصحى على البراد والأجواء الزينة والمناظر الزينة ما شاء الله. أنا نازل البحيرة، هن نازلين ما في غيرنا، ما في إلا حنا، البحيرة فاضية ما في ولا أحد. هاي الساعة 5 تقريبا يفكون الناس عشان يطلعون فوق من الساعة 7 كذا. الساعة 6 مغرب قفلوا البحيرة، يعني العسكر طلعوا الناس منها وخلاص، بعدين طلعوا في الليل وما كان في إلا حنا.
والتخييم هنا هالسنة قالوا انه ممنوع، لكن احنا خيمنا وزانت امورنا يعني الحمد لله، وجات ليلة ولا احلى. صار لي يوم كامل ظني اسمع غرير الماء ذا، والله صوته طرب صراحة. حاليا متكين في القارب، والقوارب يدوي ظني ما عندهم مواطير. في الاجواء زي ما انتم شايفين طبعا هدوء زي كذا. ها ايش رايكم يا ولد؟ والله الامور في الكيس صراحه. طبعا زي ما انتم شايفين المكان لا زال فيه ثلوج، وعنا حاليا عند في عز الصيف. دمرة. طبعا اخطر شيء واخس شيء صراحه انك تنزل، لما كنت تنزل من الثلج يزحلق بك. هلا بحبيبنا اقلع الراس. طبعا هذا يقولون انه صقر، لكنه ما هو بصقر، هذا طير الباغة اللي هو يسمونه عندنا الرخمة، هذا هو الرخمة نفسه ذاك، طبعا طير جارح. طيب يا شباب، بيكون على كذا قد وصلنا لنهاية المقطع. إذا ما أنت مشترك في القناة اشترك بالقناة وفعل جرس التنبيه أهم شيء عشان يوصلك كل جديد.